البنات، كي صبحتوا؟ راهي شوفوا راهي 5:40. راه بداني الوجع، بداني 3:30 تاع الصباح الوجع. راكم عارفين يروح، bon راح حكمني شوية، ماشي بزاف بزاف، parce que حتى كي يحكمني bien bien باش نروح l'hôpital بدا يحكم فيا دروك غاية. راني رايحة دروك، ايوا الراجل تاعي parce que مقارين l'auto ملي راح يجيبها ان شاء الله ونروحوا l'hôpital ان شاء الله، ولا يجيب الخير برك. شوية خايفة. normalement ندخل اليوم، راهي اليوم انا راهي 2 6 du matin قريب. normalement ندخل اليوم l'hôpital باش ندير accouchement provoqué، mais قدمني وجع في الليل avant. كان عندي rendez-vous الوحدة بصح قدمني وجع avant. voilà البنات، voilà بقاو معايا دوك بعد نولي لكم ان شاء الله نعطيكم جديد. يا madame. Elle est ici, là, devant. Ah bah, Merci. voilà البنات، ça y est راني في الاخر. هادي شي بنات اللي تقتل، هادي نخاف منها اكثر من الولادة. OK super. voilà البنات، كيما قلت لكم راني في la salle d'accouchement، راني قارة يدخلوني وكاع. هادي البنات اللي تقتل، هادي اللي تقتلني انا، تقتل تقتل تقتل، قتلتني. mais bon معليش، voilà راهم دايرين تاع la tension وكاع. voilà راني قارع، هادي هي مش عارفه نقارع، je sais pas شنو نقارع ولا قارعي. دخلت قدمني الوجع البنات 6 à 3 2:30 هكا، 2 تاع الصباح. ما بقيتش، كنت نقارع شوية، بالك ماشي وجع، بالك ماشي تاع الولادة، بالك من اي حتى جوية 5:30 زير عليا بزاف، non 4:30 زير عليا. ايا نضت دوشت وكاع، قعدت شوية شربت قهوة، ايا ونوض الراجل تاعي جا من السبيطار. الحمد لله يا ربي اللي ما كاش خدام، parce que هاد الايام كان خدام الليل واليوم يخدم déjà في الليل. الحمد لله اللي ما كاش خدام. voilà البنات، voilà بغيت تاني نقول لكم كاع البنات اللي قالوا لي طلبينا ربي، ان شاء الله ربي يكمل لكم كاع راكم متمنين. ان شاء الله اللي بغات الزواج ربي ان شاء الله يفرحها بالبرنوس لهنا كما يقول لك، واللي راه مريض surtout ربي يشافيه، واللي بغات الدريه الصالحة ان شاء الله ربي يرزقكم الدريه الصالحة ان شاء الله. ان شاء الله وحده كشعمه وحده تقول لي ربي يعني 10 سنين 5 سنين ما ولدتش، ان شاء الله كاع هادوك اللي قالوا لي دعي لنا ربي، كاع اللي قلتوا لي دعي ربي، كاع ان شاء الله ربي يرزقكم بالدريه الصالحة. وكاع اللي بغات تتزوج ان شاء الله ربي يجيبها برنوس لهنا، واللي مريض bien sûr هو الاول ربي يشافيه ان شاء الله، ولا يخلي لكم ميمتكم. و voilà هذه هي، وكاع اللي متمني كاش امنية ان شاء الله ربي يكملها له. هذا ما كان راني كيما يقول لك في الولادة، يقول لك دعوه المراة اللي تكون تولد دعوتها مستجابة. voilà sinon الحمد لله ولادي راهم مع الراجل. دوك من بعد تروح نور، ما بغيتش قلت لها ما بغيت نوض حتى واحد، ما كانش غالي على باله، parce que انا كيما قلت لكم normalement اليوم ندخل، كان عندي rendez-vous، j'ai dépassé le terme le 4 افريل normalement ندخل، كان عندي rendez-vous الوحدة. هي كي شافت روحها de toute façon اليوم تخرج، هي قالت لك نخرج بالعقليه خير لي وحدي. voilà البنات هذه هي، الحمد لله pour l'instant tout va bien. الوجع bien sûr وكاع، mais هذه هي سنة الحياة. ان شاء الله ربي يرزقكم كاع اللي راه باغيين ان شاء الله كاش دريه صالحه الولاد وكاع ربي يكملها. نعاون ندعي لكم، واللي بغات تتزوج ان شاء الله ربي يرزقها بود دريه صالحه. voilà البنات راني نقرا دوك، انا من بعد نولي لكم نشوف، مش عارفه انا نطول كيما في ولادي انا مداري نطول ولا tout de suite façon. دوك من بعد نولي لكم ان شاء الله. voilà البنات، voilà البنات بغيت نوري لكم la salle d'accouchement اللي ولدوا فيها. voilà parce que هذا جديد البنات، صحاب Thionville اللي يعرفوا هاد ال maternité جديدة. ها هاد تاع ال bébé ضرباه وكاع كاينه، tout va bien. voilà هذاك القشيره لهيه، هذا وين يحطوا ال bébé ان شاء الله. voilà شوفوا la salle كبيرة جديدة هذه البنات، راهم عاد كحلوها. voilà نقول لكم هذه الفوقه هذه قلقتني تاع la tension tout ça. Voilà البنات. Bon, مانيش filmer غاية parce que je suis allongée. Voilà البنات، pour l'instant ما كان والو، راني نقارع. دوك يجو، قالوا لي واحد شوية ونولو، راني نقارع. Voilà، الحمد لله يا ربي. Voilà البنات، راهي 11:30، الساعة راهي 11:30 وما كان والو. عندي ال bébé راه très haut فوقا باش يهود. راه قالوا لي قارعوا encore ساعة، الا ما كانش يولي césarienne. Voilà، قارعوا encore، قالت لي une heure، الا ما كانش، قالت لي نديرو لك ساعة، ساعة ونص. قالت لي على 12:30 وحدة، الا ما كان والو، نقعد toujours pareil، يديروا لي césarienne. Voilà البنات، ça y est ولدت. ما نجمتش ن filmer parce que تحت داو لي، قالوا لي portable. الحمد لله سلكت. Par contre ولدت césarienne، ما ولدتش normal، ولدت césarienne. الحمد لله على جال bébé، parce que عيات في كرشي، راكم عارفين مع الرحلة هذيك تعبت وكاع. Bébé راه مسكينه كتعيا، ما elle a pas supporté، داوني en urgence césarienne. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. Voilà، المهم هي انا ça va الحمد لله، هي راهي ça va الحمد لله، هذا هو المهم. هذه هي البنات، voilà هذه هي. Voilà البنات، ومن بعد نولي ان شاء الله. Voilà البنات، راني كيما قلت لكم هذه الغدوه من داك، ça va، راني نتمشى شويه. Voilà، نوريكم le lit تاعي، هاي bébé حدايا. الحليب، وكيما قلت لكم يعطونا الحليب هما من عندهم، جابوا لي كرتون، يعطوني Guigoz. Voilà، تحلوا هاد القرعة منا وما les tétines. ايوا هذه هي، هذا قشها موسخ، ال dossier تاعها زعما صوالح تاع la maternité. قالوا لي ولي زعما الدواء كي دايرة الداخل. هذا قشي البنات، تشوفوا خلاو لي exprès محلول هكا، parce que انا ما نجمش، ما عندي نديرها césarienne، ما نجمش نطلع ونهود الفاليزه. خلاو لي محلول هكا باش نقلع صوالح، والحق راه يجوا يعاونوني، ها يجوا يعاونوني. وهنا البنات، هنايا نديرو la toilette تاع ال bébé كما كنتم تشوفوا. هنايا les couches تاع ال bébé هما يعطوهم لنا تاني. هذا تاع حاشاكم تاع les changes باش نبدل له. هادو فيتامين، هذا تاع السرة باش نبدل نقي لها السره. la trousse toilette تاعي قلت لكم عليها، ça y est. وهذه ومن نبدل لها هنايا serviette. Bon، نسكبها bien. Après هما يبدلوا لها بزاف، انا ماشي نبدلها، بدلت لها خطره اليوم، دوشت لها برك parce que مانيش نجم مع ال césarienne كيما قلت لكم. Voilà les cotons-tiges. وهنا هذا هو le bain، هذا نعمره كيما دوشت لها الساعه، نعمره الماء وندير الترمومتر على الماء باش ما يجيهاش حامي ولا بارد. وها voilà le shampoing تاع ال bébé. هذه هي البنات، هذه هي la maternité جديده. هذا هو زعما كاين الناس اللي مازال ما jamais لا ولدت وكاع ما تعرفش comment ça marche. هما كيما قلت لكم كلشي مدوهم، ها كلشي غير قش تاع ال bébé اللي تجيبيه انتي. هذا ما كان. اما هذا الصوال، هذا تكون ال bébé نقوله بالقطن. Voilà، بالقطن. هذا تاع les compresses هادو تاع باش نقي لهم السرة ونقي لها. وهذه كيما ندير هذا وهذا باش نقي السرة، و هادي باش نقي لها عينيها، son visage مع هادي. وقطن حاشاكم كي نبدلها بالقطن. كاع كاين. Bon، هذا خاوي، هادوك الصوالح تحت خاطين تاني تاوعي انا. وراه هنا القش موسخ حاشاكم. Voilà، هذه هي. ها يعني في chambre individuelle، ني وحدي في chambre، هما حطوني وحدي، ماشي انا اللي طلبت. هذه هي البنات، هذه هي، هذه هي. Voilà البنات، نقول الطاقة منا باش نجم نتمشى، مشى غير بشويه. نهار الزواج هذا مش عارفه غادي نزيد نقعد ولا نبغي ندخل داري انا عند ولادي، مسكينه جاد ووليد وكاع. Voilà، هذه هي البنات. Bon، وصلنا لنهاية الفيديو. هذا هو ال vlog تاع الولادة تاعي. الحمد لله، فيها مريضه، ما نبغيش نشكي لكم. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. الحمد لله اللي سلكت على خير، والغرين جا فيه الحمد لله عليه، ما صرا له والو كاع. Voilà، ان شاء الله نتمنى كل واحد محروم ان شاء الله ربي يرزقه، كل واحد متمني كاش امنية ربي ان شاء الله يحققها له. هذه البنات غادي نخلي لكم انستغرام والفيسبوك تاعي. هذه l'hôpital البنات، لكم انستغرام والفيسبوك تاعي، نقول لكم abonnez فيه، نقول لكم à la prochaine vidéo ان شاء الله. تهلاو في روحكم، bye bye.